السلام عليكم. غادي نحضر معكم اليوم التفايه بواحد الطريقة سهلة وسريعة وكتوجد تقريبا في واحد 10 دقائق. غادي نحتاجو ثلاثة ديال البصلات يكونوا كبار، تقريبا واحد نص كيلو. غادي نقطعوها شرائح في واحد البانيو ديال الماء، غادي نوضعوها في كوكوط، غادي نوضعوا معها شوية ديال الملحة حسب الذوق، واحد المعلقة صغيرة ديال البزار، معلقه صغيرة ديال السكينجبير، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، ومعلقة صغيرة ديال القرفه. غادي نزيدوا واحد نص كاس ما بين الزيت البلدية والروميه، واحد زليفه صغيرة ديال الزبيب بعد ما رطبناه في الماء، وواحد نص كاس ما عامرش ديال الماء. غادي نسدو عليها في الكوكوط وغادي نحسبوا 10 دقائق من بعد ما تصفر. صافي نطفيو عليها وغادي نديروها في مقلة باش غادي نعسلوها. غادي نرجعوها للبوطه على نار تقريبا متوسطه، ماشي قليله بزاف وماشي مجهده. غادي نزيدو عليها واحد جوج معالق كبار ديال السكر وواحد معلقه صغيرة ديال القرفه، وكنبقاو هكا نحركو حتى كتعسل على هذا الشكل هذا، وبالصحه والراحة. ما تنساوش ديروا j'aime la vidéo باش تشجعوني وباش يوصلكم كل جديد.